أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. تحيتهم فيها سلام. ادخلوها بسلام آمنين. سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. تحيتهم يوم يلقونه سلام. سلام قولا من رب رحيم. سلام على نوح في العالمين. سلام على إبراهيم. سلام على موسى وهارون. سلام على الياسين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود. فسلام لك من أصحاب اليمين. سلام هي حتى مطلع الفجر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. تحيتهم فيها سلام. ادخلوها بسلام آمنين. سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. تحيتهم يوم يلقونه سلام. سلام قولا من رب رحيم. سلام على نوح في العالمين. سلام على إبراهيم. سلام على موسى وهارون. سلام على الياسين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود. فسلام لك من أصحاب اليمين. سلام هي حتى مطلع الفجر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. تحيتهم فيها سلام. ادخلوها بسلام آمنين. سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. تحيتهم يوم يلقونه سلام. سلام قولا من رب رحيم. سلام على نوح في العالمين. سلام على إبراهيم. سلام على موسى وهارون. سلام على الياسين.
سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود فسلام لك من أصحاب اليمين سلام هي حتى مطلع الفجر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار تحيتهم فيها سلام ادخلوها بسلام آمنين سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون تحيتهم يوم يلقونه سلام سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود فسلام لك من أصحاب اليمين سلام هي حتى مطلع الفجر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار تحيتهم فيها سلام ادخلوها بسلام آمنين سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون تحيتهم يوم يلقونه سلام سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود فسلام لك من أصحاب اليمين سلام هي حتى مطلع الفجر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار تحيتهم فيها سلام ادخلوها بسلام آمنين سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون تحيتهم يوم يلقونه سلام
سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود فسلام لك من أصحاب اليمين سلام هي حتى مطلع الفجر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار تحيتهم فيها سلام ادخلوها بسلام آمنين سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون تحيتهم يوم يلقونه سلام سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود فسلام لك من أصحاب اليمين سلام هي حتى مطلع الفجر.